السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم طالب ميمي في فيديو جديد يتعلق بوحدة لا كونطابيليتي جينيرال. الفيديو ديال اليوم غيكون سهل جدا حيت غادي نهضروا على واحد ليليمون اللي هو سامبل اللي هو لو كونت. اذا نعاود نذكركم بانه في الفيديو ديالنا هضرنا على درنا 5 ديال لي فيديو، واحد كان قدام ديجا على سي بي سي. حاولوا تراجعوا شويه هادشي باش تفهموا داكشي بالتسلسل. اذا الفيديو ديال اليوم غادي نهضروا على لو كونت، تقريبا هو اسهل درس في لا كونطابيليتي جينيرال، ولكن منه غتفهموا لو برينسيپ دو لا بارتي دوبل. يعني ملي كانت شي حاجه منين مشات، منين جاتنا شي فلوس فاش خسرتها وهكا بحال هادشي. اذا لو كونت كاين مجموعه ديال الانواع ديال لي كونت. اليوم غادي نقراو الكونت غير اللي كيقراو صحاب لافاك ايكونومي لا كونطابيليتي جينيرال سو فورم تي ماجيسكيل. فاش كنهضر على انه سو فورم تي ماجيسكيل كيحط لك هنا واحد الحاجه سميتها الديبي، وهنا لو كريدي، وهنا السميه ديال هذاك الكونت اللي هنا غادي نخدموا عليه. اذا بحالاش هذا سيت ان كونت، بمعنى انه فيه ليليمون ديال لا غوش اللي هي لو ديبي، وليليمون ديال دروات اللي هي لو كريدي. وهنا كيكون صولد هنا صولد انيسيال، وهنا غيكون صولد ديبيتور، وهنا صولد كريديتور. يعني ماشي كيكونوا بجوج غير واحد فيهم، وهنا اما يعطونا اما ما يعطوناش على حسب. فاش كنهضروا على لو صولد ديبيتور يعني ليليمون ديال الديبي عبر من الكريدي وكنحطوهم هنا. يعني كنشدو الديبي كنجمعوا لي زيليمون اللي عطاونا كنقصوهم من لي زيليمون ديال الكريدي عطاونا هادشي. اذا صولد ديبيتور جينا لقينا بانه العكس، دابا لي كريدي هما اللي كبر من الديبي، غنشدو هذا نقسم منه هذا يعطينا نيجاتيف وغنحطوه صولد كريديتور، حيت صولد ديبيتور راه زائد وصولد كريديتور راه ناقص. هكا كيكون لو كونت. اش كيبين لو كونت؟ اشرح لكم بحال هكا. كيقول لك مثلا لا بون، فاش يعني نورمالمون لا بون بحال هكا. الا عندي الفلوس عندي تزادوا ليا دخلوا الفلوس كنحطوهم هنا، نقصوا ليا الفلوس كنحطوهم هنا. دونك من هذا غادي نديرو لي زيكزامبل باش نفهموا لو كونت، ولكن قبل غنعطيكم كيفاش تفهموا. خذوا بحال هكا، خذوا معايا هادشي بقاو نوطيو. عندك 7 كلاس كاينين ديال البيلون، عندي لي كونت ديال البيلون ولي كونت ديال سي بي سي 7 لي شارج لي برودوي. وعندي لي زيليمون ديال لاكتيف كلاس 1 لا عفوا كلاس 2 كلاس 4 5، ولي زيليمون ديال باسيف اللي هما كلاس 1 4 وكاين حتى 5 تريزور باسيف. بحالاش الخدمه في هذا؟ ملي تبغي دير شي كونت وعندك هذاك ليليمون لاكتيف، الا تزاد عندك لاحظتي بانه هذاك ليليمون تزاد حطو في الديبي، لاحظتي بانه نقص حطو في كريدي. عندك ليليمون في الباسيف لاحظتي بانه تزاد عليك، مثلا واحد الدين كيتزاد هنا في كريدي، ولا لاحظتي بانه نقص عليك مثلا خلصتي واحد الدين حيت لي باسيف هما اللي فيهم الديون، اذا غادي نحطو هنا نقص ليا في الدين. هذا الشيء اللي طبقنا في لاكتيف هو اللي كاين في لي كلاس 6. كلاس 6 هنا كيتزاد الديبي كيتنقصوا في كريدي، او الباسيف نفس لي زيليمون ديال لو كونت 7 ديال لي برودوي. يعني الا مثلا بعت تزادوا المبيعات ديالي، ولكن راه نقصوا من عندي من ستوك غنحطوهم هنا. الا ما كنبيعش بزاف يعني عندي نقص في المبيعات غا كيرجعوا لي المارشانديز غنحطهم هنا. باش نفهموا هادشي خاصنا اكزامبل. انا نعطيكم واحد ليكزامبل ديال نديرو ديزانفورماسيون وانتوما نوطيوهم باش ناخذ مثلا ليكزامبل. ها هو عندنا واحد ليكزامبل هنايا. استغفر الله. قال لك Monsieur X décide avec sa femme de constituer une société
بواحد الكونت انيسيال في لابونك ديال مليون، يعني عندهم في لابونك مليون. لابونك ديال هاد لا سوسيتي اللي غتكريا ديال سوسيتي اكس بادين بمليون. اش قلنا على لابونك؟ الفلوس كيتزادوا عندي، يعني عندي صولد انيسيال غنحطو في الديبي، يعني ماشي كيتسالوني. صولد انيسيال مليون، ولكن قال لك هاد صولد انيسيال هاد الفلوس فين غيمشيو؟ غيوليو هما الكابيتال ديال واحد الشركه. الكابيتال في كاين كلاس دو فينانسمون بيرمانونت، كنا على كلاس دو، يعني عندي الحاجه كنحطها في كريدي، نقصات عليا الحاجه يعني ما عنديش كنحطها في الديبي. زعما زادت عندي، يعني زادت الحاجه غندير بحال هكا، ها كابيتال عندي مليون. وهنا كيدخل البرانسيپ ديال لا بارتي دوبل. اين فوا يكون واحد ليليمون ديبيتي اوتوماتيكمون لوطر ايليمون كريديتي. وفي اي اوبيراسيون راه واحد ليليمون في الديبي واحد ليليمون كريدي، ولا واحد ليليمون في الديبي والاخرين في كريدي، ولا واحد ليليمون في كريدي والاخرين في الديبي. غنشوفو بحال هكا مع هذا غنفهمو. قال لك هاد المليون اش داروا بها؟ في 2005 لو 5 2005 شراو واحد المغازان بالقيمه ديالها 800 نديرو 500 ألف درهم. 500 ألف درهم شراو بها مغازان، يعني هنا شراو مغازان. هاي غنحطو كونستركسيون، داخله كونستركسيون. قلنا كونستركسيون في لا كلاس 1، يعني لي زيموبيليزاسيون. هنا كيتزادوا لي زيموبيليزاسيون وهنا كينقصوا. اذا انا المغازان زادت عندي ولا نقصات لي؟ زادت. اذا انا نحط هنا المغازان في لو ديلي ديال 5 2003 وغادي نحط عندي شحال؟ 500 ألف درهم. قال لك ودي هاد 500 ألف درهم خلصها بحال هكا، 200 ألف درهم خلصها بشيك بونكر، و لو ريست اللي هي 300 ألف درهم باغ امبرانت. اذا لاحظ معايا، بما انه هاد الكونستركسيون اللي هي مغازان 500 ألف درهم حطيتها في الديبي، اذا ملي غنجيب فلوس من لا بونك، ها هو لا بونك نقصوا لي فلوس غنحطهم هنايا. لو 5 2003 نقصوا لي فلوس شحال؟ ماشي 500 ألف درهم كلها، قلنا غير 200 ألف درهم. اذا ها هو نقصوا لي فلوس 200 ألف درهم، لو ريست بحالاش؟ امبرانت. اذا خصني نحل كونت جديد سميتو امبرانت. غادي نحط هنا في الديبي، يعني الى درت الغومبورسمون ديال لي زامبرانت كنحطهم في الديبي. الى انا خديت امبرانت كنحطهم في كريدي. اذا انا خديتو 300 ألف درهم، خديتو علاش؟ باش نشري هاد الكونستركسيون، وغادي نحط هذاك لو ديلي 5/5/2003. دونك حاولوا عافاكم تنوطيو هاد لي زوبيراسيون اللي كنقول. هادي لوبيراسيون الاولى. لوبيراسيون الثانيه قال لك ودي دار اكيزيسيون ديال واحد الماتيريال ب 50 ألف درهم باي باغ شيك بونكار. اكيزيسيون دان ماتيريال، شريت ماتيريال. ها ليليمون الاول باش خلصتو لا بونك. اذا دو كونت، قبيله لقينا 3 كونت في لوبيراسيون الاولى. شريت كونستركسيون باش خلصها لا بونك امبرانت. دابا شريت ماتيريال، اذا ها هو ماتيريال. كتبوا ماتيريال اي اوتياج. شرينا شحال ديال المونطون؟ ماتيريال المونطون ديالو 50 ألف درهم. اذا الماتيريال كاين في لاكتيف، الى تزاد ليا كنحطو هنا 50 ألف درهم، وغنحط لو ديلي ديال 8/5/2003 باش خلصتو بشيك بونكار. يعني الفلوس بما انه هذا الديبي تاع لا بونك غادي تكريديطا، ينقصوا منها الفلوس شحال؟ 50 ألف درهم. هذا هو البرانسيپ ديال لا بارتي دوبل. اون فوا كان ديبيتي ان سول كونت، l'autre doit être obligé de créditer. Donc, deux opérations. Achat de marchandises payées, la paye. Quelqu'un dit pour alimenter la caisse, درنا واحد le retrait من la banque ديال 20,000 درهم. بحال قال لك retrait de la banque فين هي؟ هاي retrait de la banque pour alimenter la caisse 20,000 درهم. Deux comptes. هزينا من لا بونك
بوغ اليمونتي لا كيس. غنبداو بلا بونك. لو ديلي 10/5/2003. شحال هزينا منها؟ قلت لكم 20,000 درهم. اش درنا بهاد 20,000 درهم؟ قال لك راه بوغ اليمونتي لا كيس. اذا نمشي لاكيس. لاكيس كاينين في الكلاس ديال 5 اللي هو في لاكتيف. قلنا الا تزادوا الفلوس في لاكتيف، الا تزادوا الفلوس في لاكيس كنحطهم ديبي، نقصوا كنحطهم في كريدي. قال لك بما ان هذا الكريدي يعني هزينا من لا بنك في كريدي، اوتوماتيكمون لاكيس راه تزادوا لها الفلوس في الديبي بالمونطون ديال 20,000 درهم في لو ديلي ديال 10/5/2003. دابا مزيان. قال لك اشا دو مارشانديز. دابا عاوتاني اشا دو مارشانديز اون اسبيس خلصناه ديال 8,000 درهم. يعني اشا دو مارشانديز 8,000 درهم خلصناها با كيس اون اسبيس. اذا غناخذ بحال هكا. يعني اول حاجه شنو؟ راه عندي اشا دي مارشانديز. كاينه كلاس 6. هذه اش قلنا على كلاس 6؟ الا تزادوا لي لي شارج ولا نقصوا لي لي شارج. اذا باش خلصت الفلوس خلصتهم بلا كيس. باش غادي نشري اش غنشري بهم؟ لي مارشانديز. يعني تزادوا عندي لي مارشانديز غنحطهم في الديبي. شحال تزادوا؟ 8,000. وغادي نحط هذاك لو ديلي اللي عطاوني. قال لك في 1/6/2003. غنجي لهنايا 8,000 تعيدت من لاكاس في 1/6/2003. ندوزو شي اوبيراسيون اخرى باش نفهمو اكثر. الفونت. قال لك هنا دابا درنا فونت دي مارشانديز ب 9,000 درهم بايابل يعني بايابل ا 60 جور. فونت دو مارشانديز بعنا لي مارشانديز ولكن اكريدي. علاش؟ حيت قالك بايابل شحال؟ بايابل حتى 60 جور. دونك راه ما كانش ريلومون حتى شهرين. حنا لمن غادي نبيعو المارشانديز؟ ها حنا غندير فونت دو مارشانديز. لمن غنبيع هاد المارشانديز؟ لمن كنبيعو لو كليون. اذا خصنا نفتح كونت ديال كليون. كليون فين كاين؟ كهو في لاكتيف. يعني الى تزاد عليا هنا خلصني كنحطو هنا. كنتسالو هنا خلصني هنا. فونت مارشانديز يعني انا بعت السلعه. اذا الا بعت السلعه فين غادي نحطها؟ عندي اش قلنا هاد فونت مارشانديز كلاس 7. يعني العكس ديال لاكتيف. يعني الا ما بعتهاش نقصو لي هنا. الا بعتها كنحطهم في كريدي. اذا شحال باش بعت؟ شحال المونطون؟ شحال هي فونت مارشانديز؟ 9,000 درهم. اذا هذه 9,000 درهم ونحطها 9,000 درهم. علاش؟ حيت كريونس كانت الكليون بعت المارشانديز كريدي ونحط لو ديلي ولا لا دات من بعتها الكليون. نزيدو اخر اكزومبل تبارك علينا. قال لك ودي راه درنا بلاش. لا ماشي هادي. زدنا واحد الاوبيراسيون سميناها فين هي اميناجمنت دو ماغازان 100,000 درهم بايي با تشيك بونكار. فاش كنهضروا على اميناجمنت يعني عندنا اميناجمنت غنمشيو كاينه في كلاس ديال لي زيموبيليزاسيون. لاميناجمنت ديال هذاك الماغازان اللي عندي وخلصناها بالبنك. اذا خلصنا بلا بنك 30,000 درهم قال لك. وخلص وهذه شنو هي؟ اميناجمنت عندي 30,000 درهم صافي ونحط له ديلي. يعني هكا البرانسيپ ديال لا بارتي دو انه اون فوا كان ديبيتي واحد كونت خاصني نكريديتي اوتر كونت. اذا كنت نتمنى انكم فهمتوا الفيديو مزيان، تبعتوا معايا لي زانفورماسيون اللي قلت، حيت كل اوبيراسيون قيدوها عاد شوفوا لو كونت شي خرج لكم بحال هكا. ولكن ما غاديش توقفوا هنايا، غادي تجيو نحسب الديبي نقص منه كريدي ونقول واش صار ديبيتو ولا. انا نعطيكم مثلا هنايا هذا الديبي كبر من كريدي. اذا مباشره صولد
ديبيتور شحال 9000 درهم. هنا عاوتاني صوت ديبيتور 30000 درهم. هنا عندي 20000 ديبي وعندي غير 8000 كريدي. اذا 20000 كبر من يعني اوتوماتيكمون صوت ديبيتور، ولكن 20 ناقص 8000 هي 12000. فين عاوتاني نفس هادشي تبقوا عليهم كاملين، راه سهله. دونك نخليكم حتى الفيديو ان شاء الله. ما تنساوش بارطاجيو الفيديو، جيم كومونتير و ابوني لاشين قناه طالب الميمي باش توصلوا دائما من جديد. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا البرانسيپ ديال بارتي دوبل وديال لو كونت كيفاش كيتخدم. خاصكم دي زيكزيرسيس شي حاجه تواصلوا معايا باش نقادهم مثلا في شي فيديو ولا شي حاجه على لو كونت اللي يكون منظم اورغانيزي. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا. ميرسي دو فوتر اتونسيون. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله باش غادي نهضروا على لو جورنال. ميرسي دو فوتر اتونسيون.